اهلا بيكم في فيديو جديد، ومعاكم مي شواطفي ميك اب ارتست وفيديو بلوجر. فيديو النهارده هيعجبكم جدا، هنتكلم فيه عن بدايل للميك اب الغالي. هنجيب منتج غالي ومنتج رخيص وهنعمل منه مقارنه، والنتيجه هتبهركم جدا لان تقريبا النتيجه قريبه جدا من بعض. تابعوا الفيديو للاخر ويلا بينا نبتدي. لو انت جديده واول مره تشوفينا، احنا بنعمل فيديو جديد كل يوم اثنين وخميس بنتكلم فيهم عن الميك اب والسكين كير وميك اب توتوريالز ونصايح للبنات والعرايس. لو انت عايزه تستفيدي ما تنسيش تعملي لايك لصفحه الفيسبوك وسبسكرايب لقناه اليوتيوب وفولو على اكونت الانستجرام. انتوا المفروض خلاص حفظتوا ويلا بينا نبتدي. ويلا بينا نبدا اول مقارنه، وهي ما بين التو فاونديشنز دول، الفاونديشن الغالي من كات فون دي والفاونديشن اللي هو البديل للرخيص بتاع ميلاني. عايزه اقول لكم الاثنين الفينش بتاعهم قريب جدا من بعض، بس كات فون دي اتقل شويه، الكفر بتاعه اتقل سنه بس من ميلاني، بس هما الاثنين تقريبا التغطيه بتاعتهم او التكتشر بتاعهم على البشره واحد. تعالوا نجرب مع بعض. ده الفاونديشن بتاع كات فون دي درجه رقم لايت 45. تعالوا اوريكم شكلها على الجلد بيبقى عامل ازاي. ده بيبقى شكلها على الجلد، شايفين التغطيه بتاعتها عامله ازاي. تعالوا دلوقتي اوريكم الفاونديشن بتاع ميلاني، التغطيه بتاعته تبقى عامله ازاي. هما تقريبا درجاتهم قريبه من بعض. الدرجه اللي هستخدمها من ميلاني اسمها كريمي فانيليا 01. بصوا الاتنين تقريبا نفس الفينش بالظبط، نفس الفينش ونفس التغطيه زي ما انتم شايفين. تحس ان مفيش فرق ما بينهم مع فرق السعر الرهيب. بس الحق يتقال كات فون دي اتقل سنه بسيطه جدا من ميلاني، بس هما الاثنين تحسي ان هما تقريبا بالظبط نفس الفينش والتكتشر كمان على البشره. ونيجي لتاني مقارنه معانا، وهي البيوتي بلندر او سفنجه الميك اب. طبعا انتوا عارفين ان البيوتي بلندر غاليه شويه في السعر ومش متوفره ان ممكن اي حد يقدر يجيبها. ففي ليها اتنين بديل حلوين جدا. اول بديل معانا هي السبونج بتاعه براند عهود اللي هي لونها اسود، دي لطيفه جدا، هتحسوا تقريبا انه نفس الملمس نفس التكتشر بتاعها. وتاني بديل ليها وده ارخص بكتير ومتوفر دلوقتي اونلاين كمان كتير، براند اسمها بينكي دوز. حلوه جدا جدا، بس نصيحه مني ما تجيبوش اللون البيج زي ده علشان بيبان على طول هو شكله متوسخ فانا ما بحبوش. فهاتوا الوان تانية بتبقى شكلها اظرف بكتير. ونيجي لتالت مقارنه معانا النهارده، هما ما بين التو لوس باودرز دول، اللوس باودر بتاعه لورا مارسي اللي هي الترانسلوسنت، وما بين اللوس باودر بتاعه اير سبون اللي هي ترانسلوسنت اكسترا كفرج. عايزه اقول لكم طبعا انا بحب لورا مارسي جدا ودي الباودر المفضله بالنسبه لي، بس عايزه اقول لكم ان دي اقرب بديل ليها، فعلا بيدي نتيجه مشابهه. بس لو اتحطت على البشره ببيوتي بلندر او بسفنجه، لو انت حطيتيها بفرشه ممكن شويه تعمل تكتلات تحت العين. تعالوا دلوقتي نفتحهم مع بعض واوريكم ان هما ازاي قريبين جدا لبعض. دي الباودر بتاعه لورا مارسي، تعالوا اوريكم شكلها على البشره بيبقى عامل ازاي، بيبقى حلو جدا. بصوا دي الباودر بتاعه لورا مارسي، ودي تقريبا الباودر اتفتحت وقعت في الارض. اوبس، شايفين الدخان اللي بيطلع ده ودي الباودر بتاعت اللي تحت بتاعت لورا مارسي واللي فوقيها بتاعت اير سبون. بصوا هما الاثنين ناعمين جدا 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 على البشره. بصوا تحس مفيش فرق تقريبا، هما الاثنين ناعمين جدا على البشره. بس العيب الوحيد بتاع الباودر اللي هي اير سبون انه لازم يتحط ببيوتي بلندر مش بفرشه علشان ما يكلكعش خالص تحت العين ولا يعمل اللي هو الكاكي لوك. ونيجي للبديل اللي بعده، وهو جل الحواجب بتاع انستازيا بافري هيلز والجل حواجب بتاع الف. عايزه اقول لكم ان نتيجتهم قريبه جدا لبعض. تعالوا دلوقتي هنجربهم، بس عايزه اقول لكم الفرق الوحيد بس ان انستازيا بافري هيلز ثابت شويه ووتر بروف. يعني لو حد مثلا عروسه هتخرج وهتقعد اليوم كله وممكن تعرق او كده، انستازيا مش بيسيح خالص، لكن الف شويه بيسيح. بس شكلهم هما الاثنين على وانتي بترسمي بيهم شعر الحاجب قريبين جدا لبعض. بس الف فيه عيب وحش جدا ان هو بينشف بسرعه جدا، فلازم يكون معاكي الدروبس اللي هي بتاعه انجروت علشان هو تقريبا اول ما بيفتح بينشف، فهو ده عيبه الوحيد. طبعا مع فارق السعر يعني هو ده بديل كويس جدا لانستازيا بافري هيلز. وقبل ما نروح للبديل اللي بعده تعالوا نجربهم. ده الجل بتاع انستازيا على البشرة، دي درجة اسمها سوفت براون ودي درجة انا بحبها جدا. والبديل ليها الدرجة اسمها لايت براون من الف. بصوا الفرق
يعني هما الاتنين قريبين جدا جدا لبعض. ونيجي لاخر مقارنه معانا النهارده، ودي بنات كتير جدا جدا هتحبها. الروجات بتاعه سيفورا والروجات بتاعه فلورمار. عايزه اقول لكم الليبستكس دي قريبين جدا جدا لبعض. انا جبت لكم درجتين قريبين من بعض علشان نقارنهم، درجه من سيفورا رقم 6 ودرجه من فلورمار رقم 4. عايزه اقول لكم الاتنين قريبين جدا جدا لبعض، طبعا مع فارق السعر. دي الدرجه بتاعه سيفورا، بصوا انا بحب الدرجات دي قوي، ودي الدرجه بتاعه فلورمار. بصوا هما الاتنين تقريبا نفس كل حاجه نفس اللمعه ونفس الثبات ونفس كل حاجه. هو في فرق لون تقريبا على الكاميرا، بس هما في الحقيقه تقريبا لونهم قريب جدا جدا من بعض. التكتشر بتاعهم واحد، وهما مات خالص بس مش بينشفوا الشفايف، وثابتين جدا جدا. فطبعا فلورمار يعتبر بديل حلو جدا وارخص بكتير من الليبستكس بتاعه سيفورا. وبس كده، يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب تكونوا استفدتوا. وعايزه اقول لكم ان مش كل الميك اب الغالي فعلا بيكون احسن بكتير. ساعات في بعض الحالات بيكون حاجات من الدراج ستور او الميك اب اللي هو مش غالي قوي بتكون زيه بالظبط او كمان ساعات احسن منه. وبرده مش كل الميك اب الغالي حرام مثلا يدفع فيه فلوس، لا ساعات في حاجات في الميك اب الغالي بتبقى فعلا تستحق ان انت تدفعي فيها. بس لو الفرق مش كبير او حاسه ان الاثنين قريبين جدا لبعض وانت مش ميك اب ارتست وعايزه يبقى عندك درجات كتير وحاجات كتير، فطبعا انا بفضل ان انت تروحي للبدايل اللي هي ارخص بكتير. وبس كده، يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب تكون المقارنات عجبتكم. اي فيديو نفسكم ان احنا نتكلم عنه قولوا لي تحت في الكومنتس. واهم حاجه ما تنسوش تعملوا الفيديو ده لايك وشير وسبسكرايب. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله على الف خير. باي باي.